بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى نلقاكم في احسن وقت، احسن ظروف يا ربي امين. جميع احباب الله وجميع المتتبعين ديالي جزاكم الله بخير. اللي دخل عندنا يدخل عنده الخير والرحمة والتيسير ورزق الكثير. نتمنى لكم التيسير لهنا. اليوم ان شاء الله بغيت نصايب واحد شوية ديال البشنيخه، هي اللي انا اللي تندير، تتجيني خفيفة، ما تتجيش مدمه، ما تديرش بزاف داك العسل تيدخل فيها بلا قياس. المهم تتجيني خفيفة، ريجيم شوية اللي بغيت نقول. هذا ما كان عندي هنايا كاس الحليب، هذا الكاس الكبير اللي غادي نعبرو بالكيسان نشوف شحال فيه. بسم الله. كاس واحد، غادي يكونوا فيه جوج كيسان، ولكن ما خصنيش نعبرو قدامكم. هادو جوج كيسان خاصهم واحد شوية باش يعمروا. غنردهم فوق النار يسخنوا ليا شوية. عاد غادي نجيب الكاسرونه اخرى تاع الكروسه، الله يحفظها من الكراس. غندير فيها انا الزبدة رومية، ما غاديش نعبرها حتى ندوبها تجي شي شوية دايبه. عاد نعبرها بالكاس. انا غندير جوج كيسان د الحليب وواحد ديال الزبدة. هذه هي الطريقة اللي غادي ندير. والزبده غادي ندوبها شوية باش ما يبقاش فيها داك الحليب، ما يحمض ليا شي سميتو الحلوة ديالي. عندي هنا معلقه ديال النافع اللي دقيتو مزيان وغربلتو بالصفايه رقيقه هكا باش ما يبقى يقطع ليا انا الورقة، حيت غندوزها من الوراقه. بسم الله. عندي هنا معلقه صغيرة حتى هي ديال القرفه، معلقه صغيرة ديال النافع وحبه حلاوة مخلطين، ومعلقة صغيرة ديال القرفه. ان شاء الله انا درتها معكم الاول، ديما تندير انا من العام لعام الحمد لله تتجي ناجحة وتيبغوها ولادي. الدراري تيديروا تبارك الله، بناتي حتى هما تيديروا ليا الحلوة الشباكيه، انا تندير هذه، كل وحده فينا تدير حاجة. هذا ما كان. بسم الله. غادي ندير شوية ديال الملحة تصحيح الذوق ديالنا ان شاء الله. المهم تبارك الله مختص كل واحد فاش مختص، الله يكمل عليهم بخير. وعندي مسكه حره ديال الخارج مازال كاع ما حليتها، انا غادي نحلها معكم اليوم ان شاء الله. جبتها معايا من العمرة ان شاء الله، وليه لا يحرمني هو مسلم. ومن هنايا على حسب العمرة تنتمنى جارتي مسكينه مشات البارح وجات ودعتني، الله يديها في النجا ويجيبها في النجا. نتمنى ليها ان شاء الله تمشي على خير وتجي على خير وتجي عند بناتها تلقاهم بالف خير ان شاء الله، وتقضي العمرة ديالها كيف ما نواتها ان شاء الله. يا سيدي ربي، ربي راه وصل على الرجال. نتمنى ليها ان شاء الله العمرة مبروكه، نتمنى ليها ان شاء الله تمشي بخير وتجي بخير بصحتها. غادي ندير ربعه الحبات ديال المسكه، غادي ندقهم هنايا في هاد الزليفه، نزيدو حيده شوية صعكرينه هكا. نتمنى لها ان شاء الله تمشي وتدعي معاها تمشي في الخير وتجي في الخير كاع اللي تعرفنا، جزاكم الله بخير. عندي هنايا واحد شوية ديال la vanille ديال زهره البندقه اللي غادي ندير معاها. وعندي هنا شي شوية ديال الزعفران، حتى هو زعفران جابتو ليا صاحبه بنتي بنت ليوين، جزاها الله بخير. ما بغيتش نذكر سميتها، كاين اللي ما تيبغيش تذكر سميتو. صاحبه بنتي الحاجة بنتي الله يجازيها بخير. انا درت شوية، الله يجازيك بخير بنتي، وراه غادي تشوف الفيديو غادي تفهمني. عند كل واحد تنخليو على خاطرو. عندنا هنا هاد الروح ديال الزهر اللي غادي ندير حتى هو واحد القطرات ان شاء الله. الحليب ديالي راه سخن، نخلي الزبدة تذوب. غندير قطرات هنايا، قطرات ديال الزهر هكا. نتمنى لكم يا ربي يمين اللي دار شي حاجة الله يكمل عليه بخير. غنزيد واحد شوية ديال الطحين باش تدق ليا داك الزعفران مع ديك مسكه حره. نديرو مية في الزليفه هكا. عندي ديك المهرس، لكن مهرس نحاس المساحة راحت، ما بقى فينا ما يحك ولا ما يدق، هادشي اللي كاين. الله يثبتنا. هانتوما بارك الله. شكرا اختي سعيدة مولات الزيتون اللي عاد شكراتني في التعليق ديالها، جزاك الله بخير. مولات الزيتون حبيبتنا ديالتنا، والسيدة اللي في السعودية ان شاء الله ام حسن حتى هي تنشكرها، اختي رابحه، جميع المتتبعين ديالي جزاكم الله بخير. تنبارك لكم كاملين العواشر. كاملين. وما هادشي مثلا باش نقول 600 باش ما ننسى حتى شي وحده، على قطاش كلكم بحال بحال. غندير هذوك في هذاك الحليب، ها هو رميتو في الحليب. ما بغيت يبقى ليا الحال حتى في وحده. صبري مع خديجة بزاف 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 ديال اخوات جزاهم الله بخير. واخا ما سالاو هاد العواشه شي شوية قليله المشاهدة، لكن ما كاين باس، حنا ولفنا نصبروا. ها هو داك الحليب اللي دوبت فيه هاد الخير، بسم الله. دابا غادي نعبر الزبدة، واخا سخونة غادي نعبرها. درت انايا 2 كيسان د الحليب، غندير واحد ديال الزبدة، بسم الله. كاس ديال الزبدة تاعت ليا دوك 2 كيسان د الحليب هاكا صافي. داكشي اللي بقى نخليوه لحاجة اخرى. دابا غنحرك انا ديك الزبدة ونحرك هادشي، نحركهم غير بالمعلقه على قداش دابا صفار، ما نكذبش على ربي باش ما نحركش راسي. ايوا نديرو حتى لما نديرو شي حاجة حتى تنصدقوا بحاجة اخرى، يا ربي السلامة. غادي نزيد نكب انا عليهم الحليب سخون وديك المسكه. تبارك الله والصلاة على النبي. ريحته واحد الريحة طالعه من داكشي، داك المزيج بين المسكه وبين روح الزهر والنافع والقرفه، تبارك الله عطا واحد الريحة معتبره. دابا غنبقى تنزيد الطحين كاس بكاس ونشوف شحال من كاس غادي يدخل ليا. انا درت الطحين، طحين الحرش، بسم الله. ندير على قداش ها سخونة بحال بغيت ندير pâte à choux. ها نتوما فعلا اللي تندير انا بهذيك ال pâte à choux، ولكن اليوم درت انا غير هكا. باقي غادي نزيد واحد الخماره باش تجيني شي شوية منفوخه. درت 2 كيسان، هذا الثالث. غندير الخماره وحده، انا حاطه هنا 2 لكن غندير وحده. هذا مكان. الانسان الا في الكوزينة يقضي باللي عنده، انا ما فيها بس الا قضينا حتى بهاد المغرفه باش ما نحرق هاد ايديا. درت 2 كيسان، هذا الثالث 300 غرام. غادي نزيد الربع وما غاديش نديرو كله حتى نشوف انايا. هانتوما ها الربع، ما غاديش ندخلو مجموع. انا نتمنى ان شاء الله البنات يشوفوها واخا الحال مشى. انا كما قلت لكم حاجة الا درتها ديال الدار، انا درت نيت شوية ديال سليلو ودرت ديك البركة اللي قسم الله، لكن ما تنبيش نبين داكشي ديال الدراري. هذا ما كان الا هاد البسنيخه بغيتي تعلموها البنات، بغيتو تجربوها كاملين. هذا هو اما سليلو راه تبارك الله كل واحد راه عنده حقه، اللي ما دار قليل راه دار تبارك الله عليه كثير، اللهم بارك. 4 ديال الكيسان ندخلو هنايا. انا العجينة ديالي باقي تنشوفها مرخوفه، غادي نزيد كاس اخر ونشوف شحال غادي يدخل. اذا غادي تدخل ليا فيهم 500 غرام ديال الطحين. هانتوما 5 ديال الكيسان هما 500 غرام، واخا الطحين شوية غليظ صافي هكا. وانا غادي نجمعها، الا باقي خصني شي حاجة ودرتها ولا شي غادي نقولها ونتلاقى بكم ملي نجمعها. بسم الله. البسنيخه ديالي غادي نبدا تنقلي. ها هي تبارك الله بسلام، طلعت شهوة منها العجينة معتبره. غنبقى تنقلي وتنوجد. بسم الله. ندير شوي بشوي تتجي معتبره، تتحل بوحديتها. نحاولوا نردوا البال الا تحلات هكا نبدا نسدها. الزيت في المقله ديالي ما تتمشيش ليا الزيت في هاد المقله غليظة، هاد المقالي زوينين تيكونوا غلظ تيحتفظوا ليا على الزيت، ما تتمشيش فيهم الزيت. الا كانت مقلة رقيقه تتشرب الزيت، بغيت تحرك فيها الزيت. هادي تبارك الله تتجيب ليا ديما الحلوة، هي فاش تنقلي تتجيب ليا ديما الحلوة معتبره. يعني تبارك الله درت مقلة تكون عامرة وكبيره عندي، اللهم بارك. هيا كما العجينة راني خرجتها كلها هي ورقتها، وغادي نبدا دابا ننزلها هكا. هي تتبي شي شوية العوين، ولكن الانسان يعطيها على الخاطر غير راسو، هي غادي تدوز ان شاء الله. هانتوما ساعة غادي تدوز تتبي العوين. الا كنا حنا بجوجات وداكشي تنتعاونوا. هو دابا ما كاين حد نشد لها خاطرها، خاطري ندير لها خاطرها وهي غادية هكاك هكا. ونعاود نلصق مزيان. جات الماكينة قدامي، ولكن ما خصنيش نحيد الماكينة باش نبين لكم الخدمة. هكا العجينة كلها هي ورقتها هكذا، وطلقت عليها الميكه باش ما تنشف ليناش. الا نشفات غتبدا تتهرس. هاهي انا تنخرجها من هادو اللي دايرين شي شوية على الاغلاط، ما خرجتهاش من داك من ديال السباكيتي، درتها هادي بحال درتني انا الشباكيه لراسي هكا. تبارك الله تجي شهوة منها. تنرتاحو من داك البريم. بعد النوبات كاين اللي ما تيقدرش يتقادو ليه دوك الشباك داكشي تبارك الله راه كتعطيه ماليه الشفاجه. الله يرحم اللي مات واللي بقى الله يطول ليه في عمره. هما اللي كانوا مساكن تيديروا الحلوة، هادشي اللي كانوا الناس تيشروها. دابا الحمد لله طورات الوقت ولا كلشي تيديرها في الدار تبارك الله، اللهم بارك. راه قيتاش راه كلشي غالي. اللهم الانسان يدير حاجته بيديه بلا ما يقول لي حد لا راه هادي ديال اللوز ولا ديال الزيتون ولا المشماش ولا. المهم الانسان يقضي مسكين باللي عنده، والحمد لله والشكر لله. هذا هو. تنقص عليها العافية وتنخليه باش طيب ان شاء الله. نزيد انا واحدة اخرى ثاني معكم. هادو تنوجدهم كاملين ونحطو هادو. هاد الماكينة دايرة فينا خير والخمير، الله شهيد وراقب. واخا انا ما ديتهاش لا سميتو للطبله، درتها غير فوق ال potager. ال potager ما عرفتو الا ما كانت الرخامه تيشد فيها. انا عندي جليج، هذيك الرخامه ما حملتهاش وما قبلتها حيدتها. هانتوما هذه الطريقة باش غادي نمشي. وملي نقضيها وكلشي راه غادي تشوفوا الخير تبارك الله اللي تتعطينا تتعطينا الخير والخمير تبارك الله. اللهم بارك. نقاس عليها ونخليها ما غادي تشرب ليا الزيت ما والو. العسل ديالها هو حدايا. الكسكاس فاش غادي نبدا نصفي وكلشي وتحتو الكويميله ديالو حتى هو. والحمد لله وانا غادي تقا ان شاء الله. وعواشركم مباركين ان شاء الله لجميع احباب الله. نتمنى لكم التيسير والهنا. انا نقطع بيديا لقيتاش العجينة تبارك الله عندي انا رطبه صافي. هادشي اللي غادي نمشي به حتى نكمل نتلاقاو الا طابت. بسم الله وما شاء الله. حلوتي باش نخير يا هادي الخير اللي عطاتني هو هذا. اللي شاف هذا الخير ويقول بسم الله وما شاء الله والله يبارك. نتمنى لكم عواشر مباركين، نتمنى لكم تجربوها في محلكم، ما غاديش تندموا عليها. هي تبارك الله ما عنديش فيها لا كسور لا حتى شي حاجة، كلها هي تبارك الله هكا تتبان تبارك الله. والصلاة على النبي. هانتوما تبارك الله وما شاء الله والله اكبر. وتنزيد عليها شي شوية ديال الجنجلان هكا كلها. مدات ليا العسل كثير، مدات الزيت كثيرة. الخير اللي عطاتني هو هذا. نتمنى ان شاء الله تجربوها في ديوركم وتاكلوها بصحتكم وبراحتكم، وحنا بصحتنا وبراحتنا. وعواشركم مباركين. نتمنى لكم رمضان مبروك وبالتيسير وبزياده الرزق والصحة وراحة البال يا ربي امين. يلا نتمنى لكم السلامة. هذا فيديو ديالي هنا انتهى، والسلام عليكم ورحمة الله. الى ان شاء الله وجبة اخرى ثاني او لا حريره ولا شوف سيدي مولانا الكريم اش قال. نتمنى لكم السلامة والهنا والسلام عليكم.